No, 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 no. لا تخاف علوش، انت بطل، انت بطل. هي مال وجع ما توجع ابد، بس انت لا تخاف، هي ابد ما توجع. لو وجعتك قل لنا، ارفع رجلك من هنا. الحمد لله على السلامة علوش، هسه خلصت منها بعد. علوش مدى الحياة بعد ماكو وجع، والله بعد ماكو وجع دوم، خلصت انت بعد. انزل انزل انزل. معدنو؟ وين رايحين؟ انا عشت ابره سلع هذا بعد شماله. يما ايش فيه؟ يا ابو هذا ما سوي البوبجي مالت. ها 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 ايش بيك؟ بس قل، بس احكوا لي، احكوا لي شنو المشكلة؟ ما سوي بوبجي ابوك. المشكلة تعال سولف المشكلة، بس وقف وقف بس وقف بس وقف. ايش قال لك ابوك؟ ايش قال لك؟ ابوه ما سوي البوبجي. هسه كلته لا تروح لهلك، تعال يمنا عن نلعب احنا وياك، ما سمع كلامي. شوف ايش ما سمعت كلامه. يابا اليوم علوش راحاته ومرمى، هاي شوفونها، شوفوها شلون مرمى، شوفوها شوفوها. ماخذ الدكتور، اخي صبعك، باعوها ايش من هنا، مرمى زين الدكتور. الدكتور يشلح راحة مرمى، ما يشلحها، ما يعطيه مرمى ما يشلحها، وانت ايش خايف؟ شوف الدكتور، بلا تشوف الدكتور، تشوف شنو يعطيه دواء تفش الورم ماله يروح والنوبه يرى نشلحها. يبقى يومين 3 ايام نروح الورم ونشلحها. تعال 25. اي 25. ما تشلحها تعطي 25. انا تلا ايش ما بي. اي اعطونا تراد اطلع له ماشي العثروس. اعطيه 25. اعطيه 25 وتشلحها، انت تشلحها؟ لا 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 لا. ليش؟ لا 25 احسن ما نطلع من الشغل ويا جاسم. لا ترى 25. 25. ترى 25. 25. ترى 25. اشلحها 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 لك. انت اشلحها. يعني شو العتروس؟ اي انت ما تشلحها، اعطيني 25. تشلحها ولا ما تشلحها؟ لا ما اشلحها. اعطيني 25. راكعين انت شنو؟ علوش يشلح لك يا خالد ولا دكتور؟ دكتور. الدكتور ما يرضى، هو يقول خالد ما يرضى خلينا ننزل. لا ما اشلحها، انا كلت ما اشلحها، هنا تروح ترات هنا له. هسه احنا راح نشوف الدكتور شو يقول لنا؟ يلا حسن. والله كريم يلا بشلون يبا خليكم ويانا راح نشوف ايش يسوي والله. لا يحسونه. لا ما يحسونه بس يعطي دواء. بلا شو. يلا هسه وصلنا الدكتور وبلا اسنان، وعلوش قلبه يدق. اصعد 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 علوش. اصعد لا تخاف، اصعد روح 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 لا تخاف، روح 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 روح. هذا علوش هسه قاعد ناس لا تخاف ما يشلح، لان هي مرمى ما يشلحها. نشوفها وبعدين يلا نفكر نقرر. لا تخاف علوش لا تخاف، انت بطل. انت ما ترجع تخاف جوان. تخاف انت تخاف. هسه بدا لا في لا لا تخاف، لا تصير زين انت رجال تخاف. الايرانية ما احب الايرانية، انا احب الحرارة. تحب ما تحب الايرانية؟ براحتك بعد. علوش خليه شعر هذا ولا ما خليه؟ يقول خليه شعر مكاني. هذا لا لا اول مرة انت مو كبير بعدين هو. ايش تنقلع هاي هذا؟ افتح يا عمو، افتح افتح حبيبي، جيل عمرك؟ 9. تيه عمره علوش. هسه بعد ما ضربناها ابره مخدر، هسه 10 دقائق ربع ساعة بين ما تخدر كلش نطب جوا ونسوي لها نشلحها. لا ما اشلحها. ما توجعك والله العظيم. هسه بعد هسه شوي ماكو، هسه حتى ما تعرف تحكي من المخدر. هسه بعد شوي بعد ما تدري بها صراحة، كلها بنقصها ما تدري بها. هسه شباب ادعوا له يشلحها بالسلامة وبعد ما توجعه مدى الحياة. توجع؟ لا والله ما توجع، اذا توجع انا ما اخليه يشلح، ايش بيك؟ بس هي المخدر ما توجع. بس شو يسوي؟ يحط هاي مالت الماكينة صغيرونه يسوي لها هيك يعطيك اياها يقول لك هاك حبيبي وانت ما تدري. ايش بيك بعد خايف؟ تشلع انت؟ تشلع؟ انا ما اشلع. انت انا ما اشلع لك اياها، شوف خالد باقي بس العرق. هذا علوش والزلمه هسه راح يشلعها وخلاص من عندها. دعونا شباب دعونا like. شنو؟ لا بيك اصوره والله. لا بيك اصوره. صار زين ايه؟ اذا يبكي اصوره ترى. بطلع لكم اياه هو شلون يبكي. دير بالك. علوش علوش يقول لك هاي شنو صار؟ ايش بيه حلقك؟ ليش ما بيه؟ ايش بيه؟ خدرت. هسه شوف هسه مو توجع؟ ايه. والله راح منها؟ ما توجع. ما توجع. خدرت هسه نقلعها، بس يطلع الحجي نقول لك ايش ملك؟ ترجع منها تضحك على جاسم، نقول له جاسم راحت بعد، راح الوجع راح، حتى بعد ما تبكي. يوم رجعوك المدرسة رجعوك اليوم؟ ايه. ليش؟ قامت توجعني. والله تبكي ورجعوك. مو؟ قول قول، لا تستحي، قول بس ما ينحمل. قول، بكيت؟ لا. لا يعني قالوا لنا الحارس، قالوا علوش يبكي، وقال له روح للبيت لان راحاتك توجعك. صرت ايش تسوي؟ تشلحها ما تبي تروح بعد، ماكو وجع. ليش راح توجع؟ لا. آه. والله ما توجع. هي هذا شوفي، بس تحس بشيء هناك؟ لا. ايش ماكو؟ هاي كلها خدرت بعد من هنا وهيك كلها خدرت. هاي حلقك منها خدر. خدرت، ما على بالك من بدش بيه، مو صاير ثقيل. شوف هسه ايش بيه هو. كش ما بيه، بس انت شو تحس بيه؟ ثقيل، وهاي هي خدران. هسه نكمل ونقلع. لا تخاف علوش، انت بطل، انت بطل. هي مال وجع ما توجع ابد، بس انت لا تخاف. هي ابد ما توجع، اذا وجعتك قل لنا. ارفع رجلك من هنا، او انا ما اخلي يشلح بعد. شو تريد؟ ها، جاهز؟ يلا قول بسم الله الرحمن الرحيم. علوش، لا لا، ما شغل لي انا ما حتى ما يبكي. نزل ايدك عمو. حتى ما يبكي. اي عارف. هو يدلع علوش. والله نزل، هاي افتح. افتح حلقك، افتح حلقك. بطل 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 بطل، عافية. هسه الحمد لله والشكر شلعناها، وهو كثر خوف. الحمد لله على السلامة علوش، هسه خلصت منها بعد. شباب، وهسه وصلنا وشلعنا راحات هذا القرج. علوش انزل انزل انزل. ها ما عندنا؟ وين رايحين؟ تعال. ايش بيك؟ بس قل، بس احكوا لي شنو المشكلة؟ ما فيني بابتي وابوه. المشكلة تعال سولف المشكلة، بس وقف وقف بس وقف بس وقف. ايش قال لك ابوك؟ ايش قال لك؟ ابوه ماسح الباب. هسه صدق كذي ماسح الباب ابوك؟ هسه خلها خابره، ها يجيني للبيت والزمه، اذا انا اشلحن شلون يمسح الباب جماعتك؟ زين انت سويت مساحة، سويت، تعال قل لي. سويت. شوف اي ليش ظليت تبكي؟ ايش قلت لك اني؟ وانت حمود مو قلت لكم تلعبون بس انتم اثنيناتكم؟ كلته لا تروح لهلك، تعال يمنا عن نلعب احنا وياك، ما سمع كلامي. شوف ايش ما سمعت كلامه؟ لو سامع كلامه ما يمسح الباب. هسه انا ارجع لك اياه وحسابك ما يروح. لا لا بكي ولا ابد. جاسم هو قال لا اريد جاسم ولا اريد عم محمد ولا اريد اي واحد. قلت له خابر جاسم ياخذه؟ والله عم محمد قال ما يمل، قال لا، قال عم احمد ياخذه. وهذا مرة ما رضى، قلنا له بابا انت علوش انت واحد واحنا اربعة، انا وخالد والدكتور والمساعد ماله. قلنا له لزمك علوش اضربك الابره من خدك، قال لا يلا شباب براحتكم. سلم نفسه. يلا هسه بعد خلص من عندها. okay؟ ترى تلقى بالفحم. لا لا لا، جاسم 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 عوفه، جاسم جاسم عوفه، جاسم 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 جاسم. تلعب بس حافره ولا حكيها. جاسم جاسم عوفه، جاسم صدق. ها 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 ولا تعرف مالي طلعت البيت ميته براحت انا براحت تختلف هذا دكتور. تمام وياك صار له يومين وياك. ها شو جاسم عندنا شاي بس عم جاسم هناك، جاسم هناك شاي. شاي ما عندنا مثل المرأة تعمل. الشاي مال بيت حمادي مو طيب، مو طيب. يقول ذاك الشاي مو طيب. لا يلا سال يمان، يمان انهض يمان. وهسه شباب خابرنا ابو دانيال ورجع، اخذنا من عنده موافقة ونزلنا له اللعبة. لا لا جاسم لا، نزلنا له اللعبة مال بوبجي بس بشرط شو وقت تلعب بيها؟ والله ما اعرف. بس بالليل، مو والله ما تعرف اسوي وضعك ما تدري. وافقنا هسه وجبنا موافقة تلعب بيها شو وقت؟ بس بالليل. بس بالليل، ودانيال ما تلعب وياه. okay؟ يلا انهض، 1 2 3. ما اريد اعطي حسابي. اي حساب فاندر. اي حساب فاندر بي 21000. 21000 skin، بس ممنوع تلعب بالنهار وممنوع تلعب ويا هلا هلا هلا. اذا لعبت ويا دانيال، اذا لعبت ويا دانيال تصورني عطواني تصورني. دانيال ممنوع نزل دعوه اصلا، نسحب من صداقه. دانيال bot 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 بعد لا تلعب ويا bot، جابرك علي انا ما لي علاقة بعد. انا هسه رجعت لك اياها بعد شوي يمسحونه ما ارجع بعد. عطيت لوش. يلا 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 قدام قدام، روح قدام، روح البيت امشي. لا قدام عمي. مش ما يصير لا عمي، لا لا انت صغير. لا لا والله ما يصير ابد ابد والله ما يصير. والله ما يصير. يلا يلا روح قدامك، يلا روح قدامك، يلا يلا امشوا. شو طلعت قدام؟ ها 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 يلا يلا.